السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. غادي نكملوا على التمرين رقم 4 اللي وقفنا فيه في الحصه السابقه في السي من بعد ما درنا او بي. ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين اللي عندنا دابا هي y سكون ناقص 4 y كتساوي لينا 13 كوسينوس ديال 3 اكس. قال لك عطيني السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. اول حاجه كنبداو بها هي السوليسيون هوموجين. السوليسيون هوموجين هي كنوضع ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي وكنعطي الفونكسيون زيرو، يعني هنا تولي لي y سكون ناقص 4 y كتساوي زيرو. وهذه راه شفنا كيفاش كنجبدو السوليسيون ديالها. اذا من هنا كنجبد واحد الحاجه كتسمى بليكواسيون كاركتيريستيك y سكون كنعطيها r او كاري، y بريم كنعطيها r و y كنعطيها 1. هنا ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 كتساوي زيرو. من بعد كنجبد دلتا مميز. هنا ما نحتاج دلتا حيت ار او كاري ناقص 4 كتساوي زيرو، يعني ار او كاري كتساوي 4 ولا ار او كاري كتساوي 4. فهنا كاينه جوج الحالات ولا جوج الحلول، اما ار غتكون جذر 4 اللي هي جوج، اولا ار غتكون ناقص جذر 4 اللي هي ناقص جوج. اذا كاينه جوج ديال لي غاسين كينتميو للمجموعه ار، يعني دلتا اكبر قطعا من زيرو. فهنا السوليسيون هوموجين شنو هو؟ راه يكون هو واحد الكونستون ان فات في ليكسبو ديال الحل الاول في اكس، يعني اكس بو جوج اكس، زائد واحد الكونستون 2 في ليكسبو ديال الحل الثاني في اكس، يعني ناقص جوج اكس. اذا هذا هو السوليسيون هوموجين ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. اذا بالنسبه ل y اش اللي هو السوليسيون هوموجين راه هو الكونستون 1 اكس بود جوج اكس زائد الكونستون 2 اكس بود ناقص جوج اكس. اذا السوليسيون هوموجين راه ساهل. نشوفوا دابا السوليسيون بارتيكوليير وكيفاش كنديروا نحددوا سوليسيون بارتيكوليير. غشنا يعني فيديو خاص فيه جوج ديال الحالات ديال لي فونكسيون على حسب الفونكسيون اللي عندنا كنحط داك السوليسيون بارتيكوليير. هنا لاحظتي هذا راه كيتكتب على الشكل، يعني الا جينا ل 13 كوسينوس 3 اكس شنو هو 3 اكس؟ راه هو اكس بو 0 اكس. هنا عامل اش 13 كوسينوس 3 اكس زائد 0 سينوس 3 اكس، يعني راه كيتكتب على شكل اكس بو الفا اكس عامل كونستون 1 كوسينوس 3 اكس زائد كونستون 2 سينوس 3 اكس. ياك كيتكتب على الشكل ديال الفونكسيون الثانيه اللي شفناها. يعني في هذه الحاله هذه غنجبد داك النومبر كومبلكس الفا زائد بيتا فوا اي. هنا عامه كتكتب بيتا، يعني النومبر كومبلكس ديالي الفا هنا هي 0 زائد شنو بيتا هي 3 اللي كتكون مضروبه في اكس داخل الكوسوس سين 3 اي. اذا واش هذا غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك؟ لي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك هما جوج وناقص جوج. هذا نومبر كومبلكس ما يمكنش يساوي جوج ولا ناقص جوج. اذا هذا ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، يعني السوليسيون بارتيكوليير ديالي كتكتب على شكل اكس بو 0 اكس. السوليسيون بارتيكوليير ديالي كتكتب على شكل اكس بو 0 اكس بحال هنا اكس بو 0 اكس. هنا عامل شنو كونستون 1. هنا ما سميتش كونستون 1 حيت تما سميتها نسمي ا و بي حيت كنمشي نقلب عليهم نسميهم ا و بي. هنا ا كوسينوس 3 اكس بلس بي سينوس 3 اكس. راه لاحظتي معايا هنا باللي اكس بو 0 اكس هي واحد، يعني هنا نخلي غير ا كوسينوس 3 اكس زائد بي سينوس 3 اكس. يعني السوليسيون بارتيكوليير هو ا كوسينوس 3 اكس زائد بي سينوس 3 اكس. دابا المهم عندي نجبد ا و بي. كي نبدا نجبدهم غنمشي نحسب الاشتقاق الاول والثاني ونمشي نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. اذا بالنسبه للاشتقاق الاول y بي بريم اش كيساوي؟ هنا ا كوسينوس 3 اكس شنو هو الاشتقاق؟ هو ناقص 3 ا كوسينوس ناقص 3 ا سينوس 3 اكس، حيت الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس 3 اكس. وهنا زائد 3 بي حيت الاشتقاق 3 اكس هو 3 مضروبه في بي 3 بي، والاشتقاق السين هو كوسينوس ديال 3 اكس. الاشتقاق الثاني اللي هو y بي سكون اش كيساوي ليا؟ الاشتقاق ديال هذه هنا ناقص 3 ا كونستون. الاشتقاق سينوس 3 اكس راه هو 3 كوسينوس 3 اكس، يعني هنا مضروبه في 3 كوسينوس 3 اكس. هنا ناقص 3 في 3 هي ناقص 9، يعني هذه ناقص 9 ا كوسينوس ديال 3 اكس. وهنا زائد 3 بي مضروبه فاش شنو هو الاشتقاق 3 اكس هو 3 والاشتقاق ديال الكوس هو ناقص سينوس، يعني هنا ناقص 1 سين ديال 3 اكس. اذا لاحظ معايا هنا باللي 3 بي في ناقص 3 هي ناقص 9 بي سينوس 3 اكس، يعني هنا ناقص 9 بي سين ديال 3 اكس. اذا دابا غادي نجي نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي، يعني y سكون بي ناقص 4 y بي اش كيساوي ليا؟ هو 13 كوسينوس ديال 3 اكس.
غنجي نعوض شنو هو إيكغيك بي سكون، راه هو هذا تعوضو كما هو، يعني ناقص 9 أ كوسينوس ديال 3 إكس ناقص 9 بي سينوس ديال 3 إكس، وهنا ناقص 4 إيكغيك بي. إيكغيك بي هي هادي ضربها في ناقص 4، ناقص 4 في أ كوسينوس 3 إكس هي ناقص 4 أ كوسينوس 3 إكس، وناقص 4 في بي سينوس 3 إكس هي ناقص 4 بي سينوس ديال 3 إكس. هادشي كامل اش كيساوي ليا هو 13 كوسينوس 3 إكس، 13 كوسينوس 3 إكس. غنجي هنا نعمل بالكوس، يعني كوسينوس 3 إكس اللي عملتي بها. هنا من عملتي بكوسينوس 3 إكس شنو بقات؟ ناقص 9 أ. زيد هنا من عملتي بكوسينوس 3 إكس شنو بقات؟ بقات ناقص 4 أ، يعني هنا الكوسينوس 3 إكس مضروبة غير في أ. هنا كاين شي غلط الخوت في التعويض، ولا ما كاين لا غلط لا والو. هنا في أ كاين الكوس، هنا في أ كاين الكوس، صافي مكاين حتى شي غلط، حنا عوضنا كيما داكشي. إذا هنا ناقص كوسينوس 3 إكس اش مضروبة هنا في ناقص 9، وهنا في ناقص 4 أ. ناقص 4 ناقص 9، يعني هنا بلاش ما ندير ناقص 9 أ ناقص 4 أ شحال هي؟ هي ناقص 13 أ. إذا هنا ناقص 13 أ اش كوسينوس 3 إكس، وبالنسبة لهنا ناقص 9 بي سينوس 3 إكس ناقص 4 بي سينوس 3 إكس، يعني هي ناقص 13 بي سينوس 3 إكس. اش كتساوي لي في الطرف الثاني؟ كاينه 13 كوسينوس 3 إكس ياك، وهنا زائد 0 فاش في السينوس 3 إكس، باش ندير المقارنة ما بين الطرفين. يعني داكشي اللي مضروب في كوسينوس 3 إكس في هاد الطرف كيساوي داكشي اللي مضروب في كوسينوس 3 إكس في الطرف الثاني، وهادشي اللي مضروب في سينوس 3 إكس في هاد الطرف كيساوي داكشي اللي مضروب في سينوس 3 إكس في الطرف الثاني. يعني غتخرج ليا هنا واحد النظمة. شنو كاين هنا مضروب في كوسينوس 3 إكس؟ كاينه ناقص 13 أ، وفي الطرف الثاني شنو هو داكشي اللي مضروب في كوسينوس 3 إكس؟ كاينه 13. بالنسبة لهنا شنو هو داكشي اللي مضروب في سينوس 3 إكس؟ هو ناقص 13 بي. وفي الطرف الثاني شنو هو داكشي اللي مضروب في سينوس 3 إكس؟ راه هو 0. إذا من هنا شنو غتكون أ؟ إلا لاحظتي هنا 13 مع 13 مشات، بقات أ هي ناقص 1، و بي شنو هي؟ هنا ناقص 13 مع 0 تختزلات، شنو بقات بي؟ راه هي 0. إذا أ هي 1 و بي هي 0. إذا السوليسيون بارتيكولير شنو هو ليكسبرسيون ديالتي؟ السوليسيون بارتيكولير عندنا هنا إيكغيك بي اش كيساوي؟ أ شنو هي أ؟ هي ناقص 1، يعني ناقص كوسينوس 3 إكس، وهنا بي هي 0، 0 في سينوس 3 إكس هي 0. إذا هذا هو السوليسيون بارتيكولير إيكغيك بي. غنبه هنا لواحد الغلط كيديرو بنادم، كوسينوس ديال 3 إكس، وعاد يبان ليه حتى من هذا المثال يبقى يفكر، إلا كان شي واحد كيفكر بزاف غيفكر أنه يبقى يدير هذا البلان. شنو هو هذا البلان؟ أنه هنا عندي كتساوي 13 كوسينوس 3 إكس. إذا حتى أنا هاد السوليسيون بارتيكولير غادي نجي نكتب غير أ كوسينوس 3 إكس ونمشي نقلب على غادي نقول لك غلط. علاش غلط؟ هنا خرجت هاد بي هادي كتساوي 0، علاش؟ حيت هنا ما كايناش إيكغيك بريم، كون كانت هنا إيكغيك بريم هاد بي ما غتخرجش كتساوي 0. كون متأكد زيد هنا شي إيكغيك بريم غتلقى بلي بي ما غتساوي 0، صافي غتلقى بي عندها واحد القيمة. يعني انت دائما كتمشي حساب الصيغة اللي عطيتك عامة كتخدم بها عامة. يعني دابا نمشي نفكر شي واحد، بما ان هنا 13 كوسينوس إكس ما كايناش سينوس 3 إكس، فغنجي غنكتب انا بلي هي أ ياك كوسينوس 3 إكس ونمشي نقلب على لا راه غلط. إذا هنا ندوزو للدي. بالنسبة للدي نشوفو شنو عطاو لينا بالدي، ولكن قبل ما ندوز للدي نكتب السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. شنو هو السوليسيون جينيرال؟ هو إيكغيك دو إكس اش كيساوي ليا؟ هو السوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولير. السوليسيون هوموجين هو كونستون 1 إكس بود جوج إكس زائد الكونستون 2 إكس بود ناقص جوج إكس زائد السوليسيون بارتيكولير اللي هو ناقص كوسينوس 3 إكس، يعني هنا ناقص كوسينوس ديال 3 إكس. إذا هذا هو ليكسبرسيون ديال السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. أي ما تنساش تقول ليه بلي الكونستون 1 والكونستون 2 راه كينتميو لينا الآن. إذا هكا كنكونو سالينا سي. ندوزو للدي نشوفو حتى هي شنو عطاو لينا في الدي. إذا في الدي شنو عطاو لينا؟ الدي عطاو لينا هي إيكغيك سكون ناقص س إيكغيك بريم زائد 9 إيكغيك كتساوي لينا إكس بو ديال 3 إكس.
نبدا هنا نجبد السوليسيون هوموجين، يعني إيكغيك سكون ناقص 6 إيكغيك بريم زائد 9 إيكغيك اش كتساوي 0. هنا نجبد ليكواسيون كاركتيريستيك، إيكغيك سكون اش كنعطيها ار او كاري، إيكغيك بريم كنعطيها ار يعني ناقص 6 ار، وبالنسبه لإيكغيك واحد يعني زائد 9. هنا اش كتساوي 0. نحسب دلتا. دلتا شنو هي؟ دلتا هي بي او كاري، بي هي ناقص 6، ناقص 6 او كاري هي 36، ناقص 4 ا في سي، يعني ناقص 4 ا هي 1 و سي هي 9، ناقص 4 في 9. هادشي اش كيساوي 36 ناقص 4 في 9. شحال هي 4 في 9؟ 4 في 9 هي 4 في 9 9 9 18 يعني هي 36. 36 ناقص 36 0. دلتا شحال؟ هي 0. الا كانت دلتا هي 0 شنو هو الحل ار 0؟ ار 0 راه هو ناقص بي على جوج ا. ب هي 6 ناقص 6 راه هي 6 مقسوم على جوج ا هي 1 يعني على جوج، يعني هنا هو 3. اذا هذه المعادله هذه كتقبل الحل الوحيد اللي هو ار 0 يساوي 3. عوض هنا 3 او كاري 9 ناقص 6 في 3 شحال هي 6 في 3 هي 18 يعني ناقص 18. 9 زائد 9 18، 18 ناقص 18 0. اذا هذه المعادله كتقبل الحل الوحيد اللي هو ار 0. اجي دابا نجبدو السوليسيون هوموجين من بعد ما بينا ان كتقبل الحل الوحيد اللي هو ار 0. السوليسيون هوموجين y دو اكس شنو قلنا كيساوي؟ هو الكونستون 1 فوا اكس زائد الكونستون 2 الكل عامل اكس بو ديال د ار 0 اكس يعني اكس بو 3 اكس. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال السوليسيون هوموجين، حيت ان الكونستون 1 والكونستون 2 اللي كينتميو لينا للمجموعه ار. اذا نكتب عندي السوليسيون هوموجين هنا. هاد الغاسين هذا شنو ملي كتكون دالتا كتساوي 0؟ هاد الغاسين راه غاسين دوبل، حيت الا جيتي بغيتي تعمل هادي دابا هادي بغيتي تعملها هاد ار او كاري ناقص 6 ار زائد 9 هادي اش كتساوي؟ هنا اللي مضروب في ار او كاري هو واحد يعني واحد مضروب فاش في اكس ناقص هاد ار 0 اللي هو 3 او كاري. لاحظتي معايا؟ ويمكن لك تبينها دابا راه بانت بانها متطابقه هامه، يمكن لك تبين. يعني هنا راه كاينه اكس ناقص 3 الكل او كاري، يعني هاد ناقص 3 راه هو ناقص الفا، حيت ان الفا شنو؟ واش غاسين سامبل ولا دوبل؟ كنشوف الاس. هادشي شفناه في لي بولينوم. هنا اس جوج يعني راه غاسين دوبل، اس 3 راه غاسين تريب. يمكن لك تبين باللي راه غاسين دوبل هكا، ولا فهمتي كيفاش تقدر تبين؟ يعني باش تعرف هو واش غاسين دوبل ولا تريبل ولا شنو. كتمشي انت عارف باللي هو دابا انت انا دابا راه غير كنزيد هادشي باش يزيدو عندك صافي تقدر تحتاجو في شي حاجه. اذا بالنسبه ليا هنا حنا بينا بلي غاسين سامبل. مثلا انا طاح عليا هاد 3 راه غاسين، اذا بينت بلي هنا غاسين، عوضت به لقيتو غاسين. غنمشي ندير غنحسب الاشتقاق. شنو هو الاشتقاق جوج ار ديال ار او كاري؟ هو جوج ار. شنو هو الاشتقاق ناقص 6 ار؟ هو ناقص 6. نجي نعوض هنا، الا كان هنايا عوضتي ولقيتي 0، الا عوضتي بداك ار ولقيتي 0 كتعرف بلي غاسين دوبل. زيد حسب الاشتقاق، الا عوضتي ولقيتي 0 غاسين تريب. حسب هنا عوض جوج في 3 شحال؟ 6. 6 ناقص 6 0. اذا ملي تعوض ب 3 شحال غتعطيك هذه؟ غتعطيك 0. مزيان. يعني الا بغيتي تعرف يعني كيتسمى لوغ دو مولتيبليسيتي. اذا الا بغيتي تعرف شحال لوغ ديال مولتيبليسيتي ديالو، يعني شحال هو الغاسين ديالو. دابا هذا راه غاسين دوبل عيب ديالتا كتبينو ساهل. انا عطيتك هذه باش تزيد عندك ثقافه عامه في الماط وصافي. اذا بالنسبه ليا هنا دابا الا بغيت سوليسيون بارتيكوليير سوليسيون هوموجين بلاتي ونعاود نكتبو، يعني هذا كتبقى عاقل عليه شي حاجه ساهله. اذا هنا لاحظ معايا بلي عندي سوليسيون بارتيكوليير. خصني نشوف الفونكسيون. عندي الفونكسيون اف دو اكس هي الاكس بو ديال 3 اكس. هذه علاش مكتوبه على شكل اف دو اكس كتساوي الاكس بو ديال الفا اكس في واحد البولينوم دو دوغري ان. هنا البولينوم دو دوغري 1 دو دوغري 0 يعني هي واحد، يعني هذه بحال اللي مضروبه في واحد في اكس اس 0. هذا البولينوم دو دوغري 0. البولينوم دو دوغري 0 هي الكونستون، هي واحد الكونستون ا ولا ب ولا سمي شنو ما بغيتي. هذه هي بولينوم دو دوغري 0، يعني هذه مكتوبه على الشكل ديال اف دو اكس كتساوي اكس بو الفا اكس واحد البولينوم. اذا هنايا غنشوف على حساب هذا العدد اللي مضروب في اكس شحال هو 3. واش هو غاسين ساب؟ واش هو غاسين دوب؟ واش هو ماشي غاسين؟ لاحظ معايا بلي هنا هاد 3 اللي كاين هنا هو نفس اللي كاين هنا وغاسين دوبل. يعني شنو غيكون الحل ايكغيك بي؟ راه غيكون هو اكس او كاري في الاكس بو ديال 3 اكس في واحد البولينوم عندها نفس الدوغري ديال هادي، نفس الدوغري ديال الدوغري ديالها 0. البولينوم دو دوغري 0 هي الكونستون، يعني نكتب ا وغنمشي نبحث على ا شنو هو. راه بما انه غاسين دوبل كتبت اكس او كاري، كون كان غاسين سامبل غنكتب اكس، كون كان ماشي غاسين ما غنكتب حتى شي حاجه، غنكتب اكس بو 3 اكس صافي مزيان. اذا بالنسبه لهذا هو السوليسيون بارتيكوليير.
انت تحطوا له ديريكت على حساب داك الاستنتاجات ديالك وداك الشيء اللي عاقل عليه من الكور اللي درنا. اذا هنا السوليسيون بارتيكوليير راه هو اكس او كاري اكس بو 3 اكس فوا او. اذا من هنا الاشتقاق ديال السوليسيون بارتيكوليير اش غيساوي ليا؟ هنا عندي ا كونستون ها هي، نبدا عندي هنايا الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون ها ا، عندي اكس كاري في اكس بو 3 اكس. نبدا الاشتقاق ديال الضرب ديال جوج لي فونكسيون هو اشتقاق الفونكسيون الاولى، يعني اشتقاق اكس كاري هو جوج اكس اكس بو 3 اكس زائد هاد اكس كاري في الاشتقاق اكس بو 3 اكس اللي هو 3 اكس بو 3 اكس. مزيان. بغيت الاشتقاق الثاني شنو هو؟ ا كونستون ندخل لداخل. الاشتقاق د هادو بجوج شنو هو؟ الاشتقاق د جوج اكس اكس بو 3 اكس، هنا جوج كونستون ها هي. الاشتقاق ديال ضرب دالتين، الاشتقاق د اكس هو واحد يعني هنا في الاكس بو ديال 3 اكس زائد الاشتقاق د اكس بو 3 اكس في اكس يعني 3 اكس اكس بو 3 اكس، وهنا زائد هنا 3 كونستون ونبدا الاشتقاق. عندي اكس كاري اكس بو 3 اكس هو نفسه هذا الاشتقاق اللي درت هنا. الاشتقاق د اكس كاري اكس بو 3 اكس شنو هو؟ راه ما هو الا هذا كامل، هذا هو الاشتقاق د اكس كاري اكس بو 3 اكس، يعني هو جوج اكس اكس بو 3 اكس زائد 3 اكس كاري اكس بو 3 اكس. اذا هنا ما عليا الا نجبد ايكغيك بي سكون شحال كتساوي هنا ا عامل جوج في اكس بو 3 اكس هي جوج اكس بو 3 اكس، هنا جوج في 3 اكس اكس بو 3 اكس هي 6 اكس اكس بو 3 اكس، هنا 3 في جوج اكس هي 6 اكس اكس بو 3 اكس، هنا 3 في 3 اكس كاري اكس بو 3 اكس هي 9 اكس كاري اكس بو 3 اكس. ياك هنا شحال عندي؟ واحد جوج ثلاثة أربعة، واحد جوج ثلاثة أربعة، جوج جوج ستة ستة، هنا كاينة جوج هادي عليها، ثلاثة في جوج ستة، ثلاثة ثلاثة تسعود صافي. إذا بالنسبة ليا هنا هذه هي إيكغيك بخيم سوغون. إذا هنا غادي نكتبها عندي هنا الفوق مرة واحدة. هنا راه ممكن تنشر عليهم هاد أ إلا بغيتي، مثلا نشرو عليهم أ، هنا نشر الفوق أ تولي جوج أ فوا إكس، ها هي جوج ا فوا اكس، وهنا غتنشر ا تولي 3 ا اكس كاري اكس بو 3 اكس، يعني هنا 3 ا اكس كاري اكس بو 3 اكس. هنا عاوتاني نشر ا، هنا جوج ا اكس بو 3 اكس. شوف واش عندي شي عوامل مشتركه، مثلا هنا 6 اكس اكس بو 3 اكس، 6 اكس اكس بو 3 اكس، هادو بجوج شنو يعطيونا؟ هما 12 اكس اكس بو 3 اكس. يعني بالنسبه لي هنا ا في جوج اكس ا في جوج اكس بو 3 اكس هي جوج ا اكس بو 3 اكس. بالنسبه لي هنا ا 12 اكس اكس بو 3 اكس شحال هي؟ هي 12 ا اكس اكس بو ديال 3 اكس. بالنسبه لي هنا ا 9 اكس كاري اكس بو 3 اكس راه هي 9 ا اكس كاري اكس بو ديال 3 اكس صافي. اذا هذه بالنسبه لايكغيك بي سكون. هنا ا جوج، هنا ا 12 اكس اكس بو 3 اكس، هنا في 9 صافي. اذا هنا غادي نمسح وغادي نرجع نعوض فاش داك ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عندي. اذا ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عندي شنو كتقول لي؟ كتقول لك بلي ايكغيك سكون بريم ايكغيك سكون بي ناقص 6 ايكغيك بريم بي زائد 9 ايكغيك بي اش كتساوي لك؟ كتساوي لك اكس بو ديال 3 اكس. يعني من هنا عوض ايكغيك بي سكون كما هي جوج ا اكس بو 3 اكس زائد 12 ا اكس اكس بو 3 اكس زائد 9 ا اكس كاري اكس بو 3 اكس ناقص 6 في ايكغيك بي بريم، يعني ناقص 6 في هادي، ناقص 6 مضروبه في جوج ا اكس اكس بو 3 اكس هي ناقص 12 ا اكس اكس بو 3 اكس ناقص 6 مضروبه في 3 ا اكس كاري اكس بو 3 اكس ناقص 6 في 3 هي ناقص 18 ا اكس بو كاري اكس بو 3 اكس. وبالنسبه لي هنا زائد 9 ايكغيك بي، 9 في اكس كاري اكس بو 3 اكس هي 9 ا زائد 9 ا اكس كاري اكس بو ديال 3 اكس. مزيان. 9 ا اكس كاري اكس بو 3 اكس هادشي كامل اش كيساوي؟ اكس بو 3 اكس. لاحظ معايا هنا واحد الملاحظه الا لاحظتي، كاينه هنا اكس بو 3 اكس
اكس بو 3 اكس اكس بو 3 اكس اكس بو 3 اكس اكس بو 3 اكس اكس بو 3 اكس، وفي الطرف الثاني كاينه اكس بو 3 اكس. ممكن نختزلها حيت اكس بو 3 اكس عمرها كتساوي زيرو كيلكو سوا اكس ابارتونوا ار. الاكس بو دائما موجب قطعا. اذا بالنسبه لي هنا نشوف واش مازال عندي شي اختزالات ثانيين. هنا نكتب بعدا داكشي اللي عندي. هنا جوج ا ياك، هنا زائد 12 ا اكس، هنا 9 ا اكس او كاري، وبالنسبه لي هنا ناقص 12 ا اكس، هنا ناقص 18 ا اكس او كاري، وبالنسبه لي هنا 9 ا اكس او كاري. اش كيساوي هادشي كامل؟ في الطرف الثاني من اختزل بقات واحد. لاحظ معايا هنا بلي عندك ناقص 12 ا اكس زائد 12 ا اكس ناقص 12 ا اكس، هادي مع هادي مشات. هنا عندك 9 ا اكس او كاري، 9 ا اكس او كاري شحال الجمع ديالهم؟ 18 ا اكس او كاري ناقص 18 ا اكس او كاري زيرو. شنو بقات ليا؟ جوج ا كتساوي واحد. الا كانت جوج ا كتساوي واحد فهذا يعني شنو؟ ان ا هي واحد على جوج. اذا هذا هو ا. يعني دابا الا بغيت السوليسيون بارتيكولي اش غيكون؟ راه هو ا نعوضها هي واحد على جوج اكس او كاري اكس بو ديال 3 اكس. اذا هذا هو الحل ديال ولا السوليسيون بارتيكولي ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. لقيت السوليسيون بارتيكولي، وقبل راه كنت لقيت السوليسيون هوموجين هو الكونستون 1 فوا اكس بلس الكونستون 2 فوا ليكس بو ديال الغاسين دوبل اللي هو 3 اكس او كاري، حيت دالتا في اكس بو 3 اكس حيت دالتا كتساوي زيرو. اذا دابا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هو y دو x شنو هو السوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولي افيك شنو عندي؟ السوليسيون هوموجين هو الكونستون 1 بلس كونستون 2 فوا x بو ديال 3 x. هنا ممكن تحط x هنا x بو 3 x. والسوليسيون بارتيكولي شنو خرج؟ هو واحد على جوج x او كاري x بو ديال 3 x. يعني من هنا اش غادي يكون عندي؟ الحل جمعهم. يعني هنا غيكون عندي y دو x هو الكونستون 1 زائد الكونستون 2 فوا x بو ديال 3 x، وهنا زائد واحد على جوج x او كاري x بو ديال 3 x. وهذا هو ليكسبرسيون ديال سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين، حيث ان الكونستون 1 والكونستون 2 راه كينتميو لينا المجموعه ا. وهكا كنكونوا سالينا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال de premier ordre homogène, non homogène, les équations différentielles de Bernoulli, les équations différentielles de deuxième ordre homogène ou non homogène. D'abord, c'est dans la partie des examens des équations différentielles. Donc, je vais vous montrer les examens des équations différentielles.